وسهلا فيكم. اليوم رح أعمل للولو مقالب عجيبة غريبة. يلا معنا نشوف المقلب الأول. لولو، يا لولو، لولو، مين طفى الضوء؟ أنا فكرت الشفاط. طيب افتح الضوء، أنا لازم أروح. بلكي بلكي وين؟ مش شايفة إشي. آي وقعت وقعت علي القشاطة. أخ آي أنا بخليك يا جان. لازم أروح، لازم أروح أتخبى. إجوان وينك؟ ما في حدا. وين صار صرت جوان؟ وهلأ بعد ما نجيت من العقاب الأول قررت إني أعمل المقلب الثاني. يلا بينا. كثير صعبة، مش عارفة شو أعمل بهالمرحلة. قربت أفوز. يلا بسرعة. جوان حلي عني بلا يا أخي. جوان لولو الماهرة الأقوى. هلا بدي أفرجيكم المقلب الثالث. آي جوان عجبك هيك اللي صار؟ بسم الله. بخ! ماما ماما انزلت، الحقيني. اي ماما، اي ماما الحقيني، ماما الحقيني، نادي ماما بسرعة. لا يا لازم ماما، انا كل حليب ساخن. ماما الحقيني. باي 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 باي. ماما شوفي شو جوجو عملت فيي، حرقتني يا ماما، والله انها حرقتني. يا عليها، وليش عملت هيك؟ ما بعرف عنها، هي من الصبح بتعمل فيي مقالب هيك. روحي نادي لي اياها. جوجو جوجو ردي يا ماما. نعم يا ماما، شو اللي عملتيه في اختك هذا؟ ولا اشي، ما عملت اشي، كنت امزح معها. والله بتمزحي معاها؟ يا سلام، يعني انت لو حرقتيها بتكوني مبسوطة بالمزح تاعك. يا ماما هي شوية مزح وشوية مقالب. والله لو وقعت وانكسرت اجرها انت شو كان عملتي؟ كان اسعدتها. يا سلام يا ماما، اللي بيمزح ما بيمزح في اشي فيه اذية، والنبي نهانا ان نمزح في اشي فيه اذية. سامعة يا بنتي؟ يا ماما ما هو عادي لو عملنا شوية مقالب، مزح بدون أذية. إن مثلا مش تمزحي معاها ولو كسرتي إيدها، اوعك أسمعك من يوم وطالع بتمزحي هاي المزحة. بدك تمزحي امزحي في اشي خفيف، مش اشي فيه أذية. خلص يا ماما أنا آسف، كنت أنا أشوف ناس بعملوا هاي المقالب فأنا قلدتهم، بوعدك ما بعيدها. الله يرضى عليك يا بنتي، روحي تأسفي من أختك وساعديها. ليليان أنا جاي أساعدك. الله يهديهم. شو اللي عملتيه في أختك هذا؟ جوان شو هذا؟ رجعنا لروضتنا، روضة توينكل تالنت، نسترجع بعض الذكريات. أول سؤال. هاي لازم هون أول شي على الأزرق، في أزرق ها وفي أحمر، الأحمر لازم فيه زي زي دوري دائرة بعدين ترجع لفوق، ترجع في هنا أسود لازم هيك. هيك 5 4 3 2 1، بعدين هاي هيك بعدين هيك، يعني هنا هيك. لازم نمشي خطوة خطوة على هاي الألوان، خطوة يعني إجر كأنه نرجع أحرك، بعدها إجر، بعدين نرجع نعيدها. لازم نتوازن. خلصنا اللعبة. هلا دور المراجيح. كنا دايما كانوا كنا نوقف صف واحنا صغار، كان نوقف صف نستنى المرجح، وناس هناك يستنوا متى بيجي دورهم. كنا نستنى ونقعد 10 9 كنا. وهلا هاي قعد وراي فارس، بدنا أنا صار عندي 1 2 3، يلا عد. 1 3 1 2 3 4.